بسم الله الرحمن الرحيم. هنشوف النهارده عندنا مشكلة في تيشيرت، حصل فيه مشكلة في الصبغة بتاعته، بدأ بعض الأماكن يبقى فيها تلف في الصبغة، بقى في بقع هنا زي ما احنا شايفين، الصبغة مبقتش منتظمة. كل دي مشاكل حصلت، فالمفروض خلاص ده الشيت دوت احنا استغنينا عنه خرج بره الخدمة، لكن احنا هنحاول نشوف لو ممكن نعدل الحل شوية. احنا طبعا الشيت دوت المفروض ان هو كان تيشيرت قطن، الخامة بتاعته دي خامة القطن، وغالبا هو مصبوغ بصبغة من صبغات القطن. صبغات القطن دايما بتتعامل في وسط قلوي، معنى كده ان احنا لو استخدمنا اي وسط حامضي مع التيشيرت دوت ممكن نعمل ازالة للصبغة دي. طيب هنعمل ايه عشان نعمل ازالة للصبغة دي بشكل في نوع من الابتكار، شكل فني؟ نحاول احنا نمسك منطقة كده مثلا ونلف من عندها كده، نحاول طبعا انظم التيار بتاع التيشيرت، انظم كده التيشيرت المفروض ان هو اتلم معايا بالشكل. طيب ايه المرحلة التانية اللي احنا هنعملها بعد ما عملنا كده؟ هنشوف مع بعض، خليكم معايا ونشوف المرحلة اللي بعد كده هنعمل ايه اللي هنعمله بعد ما وصلنا للمرحلة دي. هنحتاج عندنا في المرحلة التانية دبارة، ويكون معانا مقص. هنعمل ايه بالدبارة؟ هنبتدي ناخد حشو الدبارة دي، وانا هحاول الف على التيشيرت بتاعي من تحت كده، احط الدبارة من تحته كده، وبعدين هبتدي احاول اربط او اعمل عقدة في الدبارة دي كده. هنشوف مثلا انا هاخد جزء من الدبارة وابتدي احاول اربط، احاول بس اثبت كده مبدئيا، وبعد كده اشوف لو محتاج شد. هناخد جزء تاني من الدبارة ابتدي اربط تاني. اللي انا بعمله ان انا بس بحاول اثبت الطيات او الثنايا اللي انا المفروض اني عملتها لما برمت التيشيرت او لما برمت قماش التيشيرت، انا بثبتها كده. هاخد تاني ثبت الطيات اللي انا عملتها دي، ولما نقلبها على بعضها كده حتى نلاقيها برضه مظبوطه، نضغط عليها كده كويس عشان ما تفلتش من اي اتجاه. دي كانت المرحله الثانيه، وهي ان احنا بعد ما عملنا تطبيق او طي بنبتدي نعمل ربط، يبقى طي ثم المرحله الثانيه اللي هي ربط. خليكم معايا ونشوف في ثالث مرحلة هنعمل ايه. هنشوف مع بعض المرحلة الثالثة، ان انا هجيب القماشة بتاعتي او التيشيرت بتاعي اللي احنا ربطناه وهنحطه كده في الحوض، وهنبتدي نشوف لو احنا جبنا كلور، بخاخة اهي فيها كلور، موجود فيها كلور. الكلور ده بالنسبة لنا هو هيكون الوسط الحامضي اللي المفروض انه يكسر الصبغة اللي موجودة على التيشيرت. هنبتدي نرش على التيشيرت كده بالكلور، بعد الرش اللي احنا عملناه على الوش دوت ابتدي اقلب على الوش التاني، وبعدين برضو نبتدي نبخ تاني بالكلور. بحاول طبعا اخلي الكلور يتغلغل في القماشة كلها. خلاص كده احنا رشينا كمية كافية من الكلور، وهنسيبها شوية ونبتدي نشوف. خليكم معايا ننتظر عليها شوية وبعدين نشوف النتيجة. طيب المرحلة بعد احنا انتظرنا تقريبا دقايق، يعني ما خدناش تقريبا اكتر من دقيقتين. المرحلة اللي بعد كده احنا عشان نوقف التأثير بتاع الكلور وما يبتدي يأثرش على الخامة نفسها، هحاول اعمل له عملية شطف بمية جارية. هنشغل المية عادي جدا ونبتدي
بخفف التأثير بتاع الكلور. يفضل ان احنا لما نتعامل مع الكلور نكون بنستخدم كمامة، عشان طبعا احنا عارفين ان الكلور بيخرج غازات ضارة للإنسان. زي ما احنا شايفين احنا كده عملنا عملية شطف بماء جاري بدون اي اضافات تماما. هنبتدي دلوقتي هنخلي فاطمة توصلنا الدبارة اللي احنا عملناها قبل كده. قصينا الدبارة، بعد قص الدبارة هنبتدي نفرد كده القماشة او التيشيرت بتاعنا. ممكن تاني مية جارية، طبعا اشطف كويس عشان اشيل كل تأثير الكلور اللي كان موجود على الخامة. المية ونبتدي نعصر بقى التيشيرت بتاعنا. كده دي التأثيرات اللي حطيناها. طبعا ظهر التيشيرت عليه نفس التأثيرات. نلاحظ ان الجزئية دي هنا بما ان التيكت دوت معهوش قطن اساسا ولا مسبوق بصبغة قطن، وبالتالي ما تأثرش تماما. التيكت زي ما هو مفيهوش اي مشكلة، متأثرش خالص بالكلور. لكن اللي اتأثر زي ما قلنا القماشة اللي هي المفروض انها عملية. المفروض طبعا نسيبها لما نجف وبعد كده نشوف التأثير بتاعنا. ممكن نعمل رابطة تانية أو تطبيقة تانية ونعيد الموضوع مرة. ونحاول نشوف مع بعض كده لو نعمل عليها تطبيقة تانية دلوقتي ونكمل مع بعض الفيديو. انتظرونا. طيب مرة تانية احنا يعني حبينا ان احنا نزود التأثير اللي موجود على التيشيرت ده، فبدأنا نطبق التيشيرت تاني، ولكن نطبقه واحدة فوق وواحدة تحت زي ما احنا بنعمل الورقة بتاعة المروحة كده، زي ما بنطبق تطبيقة المروحة للورقة. وبعد كده جبنا برضو الدبارة وبدأنا نربط على مسافات زي ما احنا شايفين كده. المسافات دي كلها ربطنا عليها كويس جدا بالدبارة. والقماشة او التيشيرت لسه بتاعنا مندي من اثر الغسيل والعصر اللي احنا عملناه قبل كده على المرحلة اللي فاتت، ما استنيتوش لما ينشف. طيب ده معناه ان انا الكلور اللي هنزله دلوقتي هيتغلغل اكتر، وفي نفس الوقت هيكون بقى نسبة التركيز بتاعته اقل، لان في القماش بالفعل في مية لسه موجودة، في اثر مية لسه موجود. هنشوف التأثير اللي هيدولنا ايه. المفترض ان التأثير اللي يطلع بعد كده يبقى اضعف حاجة بسيطة. انا اديت له كميه معقوله جدا من الكلور. هنتظر بقى عليه لحد ما يتشبع بالكميه دي عشان التأثير يبتدي يبقى اوضح شويه من التأثير اللي فات. وانتظروني لحد ما يبتدي يأثر على القماشه، وارجع تاني اوري حضراتكم النتيجه النهائيه. نرجع تاني بعد اقل تقريبا من 3 دقايق او 4 دقايق على الاكثر. يعني القماشه زي ما احنا شايفين بدأ اللون يتغير هنا، بدأ يدي اضاءات كده بلون برتقالي. هنبتدي برضو نعمل زي ما عملنا المرة اللي فاتت، هنفتح عليه المية. انا دلوقتي ببتدي اعمل له عملية شطف بماء جاري عادي بدون صابون وبدون اي اضافات، ماء الصنبور العادي، وابتدي احطه. انا دلوقتي كده كل ما بحط مية كل ما بزود تركيز المية، كل ما بقلل تركيز الكلور. وده معناه ان انا يعني واحدة واحدة كده بوقف التفاعل بتاع الكلور مع الصبغة الموجودة.
بسرعة كده. طبعا احنا الربطات دي ممكن نخليها عريضة او نخليها رفيعة زي ما احنا عايزين، وطبعا كل مرة هتديني تأثير مختلف لان هي اللي بتعمل عملية العزل. فالعزل اللي انا عملته دوت هو ممكن يطلع باشكال مختلفة لو انا غيرت او نوعت الربطات بتاعتي، حتى سمكها لو غيرت فيه هيبتدي يديني مساحات عزل مختلفة. المرة اللي فاتت انا كنت مثبت بس، لكن المرة دي لا، ده احنا عاملين عقد عشان العقد دي تمنع تماما الكلور انه يوصل للمناطق اللي تحتها. فكنت شادد كويس جدا ومتأكد ان الربطة قوية عشان ما يحصلش اي تغلغل الكلور تحت المكان اللي انا رابطها. واحدة واحدة بنفك الربطات. طبعا ملاحظين ان في تأثير بقى اكتر على التيشيرت بتاعنا. خلصنا كده، هبتدي مرة تانية بعد الفك احاول اشرح تاني. احاول قدر الامكان اخرج كل الكلور الموجود، تأثير الكلور اللي عندي كله احاول اتخلص منه، ما اسيبوش يتفاعل مع الصورة اكتر من كده او الخامة بتاعتي. شايفين بقى فيه تأثيرات أكتر من الأول نتيجة الربطات اللي احنا عملناها. ده شكل التيشيرت من قدام من ورا لحد ما مقبول. طبعا احنا ممكن نعمل أكتر من تجربة عشان نطلع تأثيرات مختلفة ومتنوعة. أنا بس بحاول أعمل حاجة بسيطة كده سريعة عشان نحاول نعالج التيشيرت ده. شكرا ليكم، وإن شاء الله نشوفكم في فيديوهات تانية عن تقنيات الطباعة والصباغة.